السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية مجددة للإخوان المتابعين ديالنا و félicitations الناس اللي معنا في ال groupe، يعني مبروك عليهم كاملين. ندوزو نكملو. اليوم غادي نشرحو كيفاش تبيع واحد الرهان. اسمحوا لي راه كنسجل معكم وفي الزنقة. Donc هنايا غادي نهضروا على الطريقة ديال بيع الرهان. اولا كتفرج في المباراة وشكيتي بان هاد الرهان اللي لعبتي انت يقدر يخسر مثلا، نظرا مثلا للتغييرات ولا الاصابة ديال شي لاعب مثلا، فانت قررت انك تبيع داك الرهان. كما كنقول واحد المثل مغربي، اللهم نص خطيه ولا خطيه. Donc كما كتشوف كتدخل الرهان ديالك هنا راه كيعطيك vendre pour، يعني البيع ب 990 درهم. انت لاعبه، انا لاعبه مثلا ب 1800 درهم، هنا كيقول لك واش باغي تبيعها 990 درهم. هاد le montant ديال la vente كيكون كيتبدل على حسب الحالة ديال الفريق، على حسب شحال واش رابح انت داك الرهان ولا مازال ما رابحوش. يعني بزاف ديال كياخذ بزاف ديال الاعتبارات باش كيعطيك الثمن ديال هاد. كما لاحظتوا دابا معايا هو الثمن دابا تزاد، يعني حتى الوقت كيدير عامل ديال الوقت، فملي كيقرب يسالي الوقت كيعطيك كل مرة من كيقرب يزيد الوقت كيطلع ال montant كيرتفع واحد شوية. So هذا ما كان بالنسبة للقضية ديال بيع الرهانات على جميع المنصات، 1xBet، Melbet، Betwinner، Linebet. Donc شكرا، التساؤلات ديالكم مرحب بها، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.